قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع ساون وهو نايم وبيحلم بنفسه زمان، وفي شخص بيحاول يخليه يغرق وبيعمل له كده بالفعل. بس انا بيفوق مخضوض وبيلاقي نفسه على الارض مع جو وهي نايمه جنبه ومش فاكر ايه اللي حصل. بس انا بتفوق وبيتصدموا انهم قريبين من بعض قوي كده، فبيروح عشان يفوق وبيحاول يفتكر اللي حصل وانها دخلته. وبيروح بيلاقي فونه فاصل وكلام بارك في دماغه على طول عن تشابه الصوت، لغايه ما بيروح يشرب عشان يفوق شويه وهو معاها. فبيستغرب انهم ما اتحركوش وناموا على الارض امبارح، بس بتتكسف تقول على اللي حصل. ولما بيصر بيكون متوتر جدا ومستني اللي هتقوله. ومن هنا بارك بيرن عليه وبيعرفه انه بعت له رساله وانه الصوتين زي بعض، وبيتصدم جدا. فبيعدي الوقت وبيروح يحلل الوضع معاه، وشايفين في انهم مش زي بعض الشخص اللي بيكلمه والشخص اللي عمل الانفجار. ولسه ساقوم مش فاكر كل اللي حصل امبارح علشان هو مش كويس خالص، خصوصا انه كان مفكر بيعرف يتحكم في كل اللي حوالين منه وبيحاول ما يغلطش، بس كان بيشوف كل حاجة بوضوح رغم ان كل حاجة كانت باينة. وعارف ان هي اللي بيكلمه، وعارف ان اللي بيكلمه هي جو، وبيتخيلها بكل حاجة حصلت قدامه، وبيحاول يربط أكتر من حدث ببعض علشان يتأكد فعلا، رغم إنه عارف إن هي بس مش عارف يتصرف إزاي. فبتروح له عشان تدرسه الإشارة، بس بيديها الامتحان ده اللي عارف الإشارات، وبيسألها عن إزاي تقول السماح وغفران الذنب، وبيعمل ده فعلا وشايف إن السماح صعب وبيمشي. وهي بتشوف إنه متضايق جدا، فبيجيلها رسائل وبتحزن. وساقوم بيشوف كيفية تعلم لغة الإشارة. فبنروح لبايك اللي لسه بيدور ورقينا بنت هونغ وإن عاوز يوصلها من زمان، وبيروح يعرف جيمب ده اللي بتكون مش مهتمية في إنها رجعت أصلا. وبيلاقي في إنها بتشرب كتير علشان أبوه اللي مات من 20 سنة، والحقيقة في إنه بيكون ارتاح علشان هما الاتنين بقى معاهم حرية، وعاوزها تبطل تشرب وبيمشي. بس هي بتفتكر وقت ما حبست هيجو، ومن الواضح في إنها ما كانتش بتحبها زمان، وبتكون جواها حاجة مش قادرة تتخلص منها. فبنروح لهيجو اللي إينا بتبعت لها وبتروح لها، وعشان كده بتفتكر وقت ما كانت بتتعالى على الكل وبتكره أمها كيم. بس إنها بتقرب عليها وبتفتكر نفسها زمان بنفس التقريب اللي بيحصل، وإن من وقتها هي غلطت وكسرت الكوب ده، بس ما كانتش عارفة تسمعها خالص بسبب حالتها. وبتيجي تلمسها بتتصدم في إنها سمعت وبقت فرحانة، فبتمشي معاها مبسوطة علشان بدأت تسمع وتستمتع بحياتها من تاني. وإنها لما كبرت عملت جراحة ونجحت، وعايزاه تتكلم عادي وتبطل تعمل كده خلاص علشان هي السبب في اللي كانت فيه، وكانت عارفة هي ساكتة ليه. فيجو بتتضايق عليها وعشان كده بتعرفها في انها ما كانتش عايزه تبقى وحيده في التعاسه. فيجو بترفض برضه تسمع كلامها في اي حاجه علشان مش هتكون بتسمع كلامها زي زمان، ومش هتمشي حاجه بمزاجها من تاني، وبتروح تمشي. بس تبعت رسالة بتعرفها في ان ساون هو اللي طلبها مقابل في انه يسيبها تمشي عادي، وده علشان يرتبط بأي شخص من عيلتهم. في المقابل هو بيكون بيشوف كل ملابسها، وبيفتكر في ان الشنطة دي اللي كان فيها الفون، وبيفتحها مش بيلاقيها. فبتوصل البيت بتلاقيه في اوضتها بيدور، وعشان كده بتروح تلحقه وبترن على فون اللي بيمثل في انه بيدور عليه. ولما بيمسك ملابسها دي بتحب تاخدها منه، بس بيقعوا فوق بعض على طول. وبيركزوا هما الاتنين خصوصا انها بتفتكر امبارح وقت ما كان سكران ونامت قريب منه، وبيسألها في انهم يكونوا بسوا بعض بالصدفة ولا لا، وبيرتبك وبيقوم يجري على طول، وهي بتروح تطمن على الفون اللي معاها وبترتاح. فبيمشي ومش مصدق ازاي يحس الاحساس ده مع جو. ولما بيرتاح هي بترن عليه من رقم المجهول، وبيتفقوا انهم يسألوا بعض وهيجاوبوا بصدق. وعشان كده بتسأله في انها كانت موضوع الصفقة اللي بينه وبين اينا ولا لا، فبيأكد ده ليها، وبيبدأ يسألها اذا كانت هيجو بتتعرض لتهديد ولا لا علشان هو خطفها وخطف ابوها، وشايف انه شخص مجنون، وانه اخد هيجو كرهينة بس من زمان كانت بتجيله كوابيس من صغره ولسه لغاية دلوقتي بتحصل له. وبيفتكر وقت ما كان بيشوف هيجو وهي بتتعلم لغة الإشارة، ولما عمل كده كان بيهدى وبقى متعود على ده كل يوم، رغم إنه مش من النوع اللي بيتعود على أي شخص. وطلب هيجو عشان يخرجها من بيتها اللي زي السجن بالنسبة ليها، وكان عاوزها تنعم بالحرية. بس هي شايفة في إنها لسه في السجن وهي مش عارفة كل ده، وبتطلب الطلاق منه. بس هل بقى هي لسه لغاية دلوقتي عايزة طلاق ولا لأ؟ فبتعرفها عن كل اللي هيجو بتحبه، وبيقول الأحاسيس اللي شافه في الورق واللي محتاجاه.
وهو يقدم كل ده ليها، ومستغربة في إن إزاي حاله اتغير معاها للدرجة دي، وده بسبب قسوته معاها زمان عشان يأكد لها في إنها مش في سجن، وكان بيتمنى لها الحرية وبتكون متخيلة قدامها، وبتقفل على طول لما بتبكي من كلامه. فبيعدي اليوم مع تجمع بايك وهونغ وجين اللي لسه مش طايقة كيم، وباين قوي إن بايك بيهتم بكيم بأمر مبالغ فيه جدا. فبيروح يلعب مع هونغ وبيكلموا على إينا اللي هونغ بيستغرب إنه بيتكلم عليها في الوقت ده. في المقابل الكل بيتجمع عشان التخييم اللي هيعملوه، ولما بيوصلوا بيلاقوا عربية للطعام ليهم مخصوص، وكل واحد فيهم بيكون مستغرب إن سوون هو اللي بيعمل كده، وحرفيا كان مصدوم منه علشان ازاي يكون حنين قوي كده، وهجو مش عارفة ايه اللي حصل له بالحب اللي بيحصل ده. فبيروح الباص وجونغ بيروح يحاول يتقرب من هيجو ويقعد جنبها، بس بيجي وبيكشر في وش اللي قدامه وبيخليه يقوم غصب عنه، وبيهتم بيها كمان وهي لسه مش فاهمة أي حاجة. فبنروح ليوريويا مع سنغو في المتجر، وبتصدم إنه بيشتري طعام كتير علشان هما يروحوا لدار الأيتام، وبالفعل بتروح تمضي الأطفال وبيفكروا في إنها حبيبته، وبيوراها صوره زمان وبيضحكوا عليه، بس بيكون جاهز لهم الطعام وبيقرروا يتبسطوا كلهم. فبيروح يقابل مالكة الدار عشان في أطفال كتير اختفت من عندهم وما فيش أي حد مهتم بيهم خالص، بس سنغ بيكون لسه فاكر كل طفل فيهم وباللي بيحبه، وبيحزن كتير علشانهم وإن في توأم من دول اختفى. فبنروح للسايكو ده اللي بيكون بيجهز الطعام، بس شخص بيبلغه باللي هيعمله حاليا. فالباص بيكون ماشي فرحانين وهيجو نايمة، وساون هو اللي شغال لغاية ما بتنام غصب عنها على كتفه، وده بيخلي قلبه حنين عليها وبيحاول يحميها من الشمس وبيركز فيها جدا. بس فون كانغ بيفوق على رنة فونه وهو بيكلم زوجته بيعبر عن حبه، وبيخلي ساون مستغرب وعاوز يتعلمها منه، وبيعرفوا ازاي يتعامل مع زوجته وانه يعبر لها عن كل حاجة. فبيروحوا بيقسموا بعض علشان يبقوا فريقين مختلفين، وساون بيحاول يكون مع جو على طول ومش عاوز حد يلعب معاه غيره. فكل اتنين بيتجمعوا واللي بيجيب عدد كبير هيكسب، وبيعرفها تعمل ايه، وبيجي يروح بتوقفه وبتقرر هي تروح الاول وبتظبط الايقاع وبتدخله معاها وبيلعبوا كويس. فبيخلصوا بيفوزوا لغايه ما بيدخلوا في مسابقه وبرضه بيكسبوا، وبيفرحوا لغايه ما بيشيلها وبيلف بقى على طول والكل مستغرب. فكان غبي يفرح بيه وبيروح يصوره علشان يبقى صورة تذكارية بينهم سوا، وبيخليه يعمل علامة القلب ده ومرتبك، وكان غبي يفرح جدا بيهم. فبيروح يطلعوا الجبل والكل بيهبط ما عدا ساون وهيجو اللي بيمشوا وشايفين في انهم لايقين على بعض جدا، ولما بتتعب بيروح يتم بقى على طول. وده طول الطريق لغاية ما بيوصلوا على السطح وبيشوفوا المكان من فوق وبيعجبوا بيه جدا، وبيروح عشان يتصوروا صورة جماعية كده. ولما الناس بيروحوا يتصوروا مع ساون، هيجو بتكون خايفة من المكان العالي ده وبتدخ وبتقع وهو بيتصدم، وبيروح يدوروا عليه وخصوصا هو، وبيكون خايف بشكل كبير ومهما يرن مش بترد وهو لسه مش عارف يعمل ايه. ولما الليل بيجي الدرون بيدور عليها وسط ما يجو بتكون مغمى عليها في الغابة، وده وهي مصابة كده بس بتفوق وبتفتكر اللي حصل وان في شخص هو اللي زقها وقلبها من فوق. فبتحاول ترن على الشرطة والإسعاف مش بتعرف، فبيفضل ساون يدور عليها مع الكل وبيرفض يكلم أي شخص عشان في فون هيجيله. فهنا بتكون مصابة وبرغم كده بتقرر تتصل بيه علشان ما يشكش فيها، وأول ما بيكلمها بيكون عاوز يعرف هي فين علشان هو عاوز يلاقيها. فبتفكره بكلامه اللي مش بيهتم بيه وبيكون عاوز يعرف مكان هيجو وإن معاها شعاع عشان يعرفوا مكانها، وبيكون مرعوب ليحصل لها أي حاجة، وده وهي تعبانة وبتبكي جدا. وبيعرفها تعمل ايه بالظبط وبتعمل الشعلة، وبيشوفه بيجري لها على طول وهي تعبانة وبتبكي. فبتفتكر وقت ما قال وهو سكران في انه معجب بيها هي، وده بيفرحها جدا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.